بعد عامين بلغت مليكة الشابة 18 سنة، وفجأة عاد صديق أخيها من فرنسا عن عمر يناهز 40 عاما، والتقى مع صديقه القديم أخ مليكة وأخبره في رغبته في الزواج. وأجابه الأخ أن له أختا مطلقة يمكنها الزواج به بسبب سنه الكبير. هنا أتى الرجل الكبير إلى منزل صديقه ليخطب أخته. مليكة خجلت من سن الزوج، إلا أنها قبلت به بسبب قسوة أمها وغيرتها من حياة أخيها، وقبلت به وقلبها يتقطع دما من قدرها الذي لم ينصفها رغم ذكائها وجمالها. فتزوجت مليكة وحملها زوجها وعاد بها إلى باريس بفرنسا. في نفس الوقت الأخ ترمل، وحيث مات زوجته وتركت له ولدين، ابن وطفلة صغيرة، فأجبر على الزواج مجددا واحضر امرأة أخرى في نفس عمر أخته. هنا ازداد حسد مليكة بسبب أن زوجة أخيها رغم طلاقها تحصلت على رجل ليس كبير. أما هي وبسبب قسوة أهلها حصلت على زوج عجوز يكبرها بأكثر من 20 سنة. وهنا بدأت نار الوعيد والتهديد من مليكة تجاه عائلة أخيها. إلا أن حياة الأخوين بدأت مجددا، وكان رأس مال المجتمعات حينها فمن ينجب الكثير من الذكور. الأخ أنجب ذكر واحد، ثم تلته 4 بنات، واحدة تلو الأخرى، ثم ولد أخير. أما مليكة بدأت بإنجاب الذكور حتى وصلت 10 أولاد من زوجها الكبير الثالث. وهناك بدأت هذه الأخيرة تكتسب سلطة وفخر اجتماعي، وتغيرت موازين السلطة بين الطرفين. بينما كان زوج مليكة يرجع من فرنسا للوطن ليوقف له ولأولاده العديد من الأملاك والثروات، رجع أيضا أخيها لفرنسا وترك زوجته لأبيه، وبدأ يجمع المال ويطلب من أبيه إعطاء ما يحتاجه أبناءه وزوجته وأمه، كما يشتري له أيضا أراضي وممتلكات. أبيه كان ينفقهم على الأرامل واليتامى والمطلقات، وبل بدأ يبيع العديد من الممتلكات التي حصل عليها ابنه في مرحلة شبابه من أجل أن يساعد بها المحتاجين. أما مليكة التي تعيش مع زوجها العجوز في فرنسا سقطت على أوضاعها، وكرهت جدا زوجها رغم ثراءه بسبب كبر سنه. بدأت تتمادى على القيم الاجتماعية وتحاول عيش حياتها، فبدأت بعدم الصيام، وغيرت طريقة لباسها للعري، وأصبحت نهتم بالرحلات والسفر. تركت وأهملت على أثر ذلك ولدها الصغير الذي وجدته جمعية فرنسية يبكي في شهوره الأولى في المنزل ومتسخ، وأخذته لمنزل الدولة وتبنته لاحقا عائلة فرنسية. قامت العائلة الفرنسية بالاهتمام بالابن لمدة 3 سنوات كاملة، ثم أرجعوه لمليكة وأبيه. مليكة هنا تقول أنني لا أعتبره ولدي وليس لي أي عاطفة تجاهه، وبل في الكثير من الأحيان انسى أن أقدم له الحليب والأكل أو اشتري له هدايا مثل أخوته. الزوج الذي تكرهه يحبها كثيرا وأراد تعويضه، وبينما هي تكره الزوج أصبحت تنفر في كل من يحبه. هكذا لقى مليكة تتسلط على الطفل ولا تطبق نصائح الزوج. وفي يوم عرف أنها خرجت في مسيرة مع الأوروبيين دون رضاه، قرر فتح حفرة والتخلص منها دون دراسة أحد.